السلام عليكم الاخوان، كلشي بخير، هانيه، كلشي مزيان. المهم دائما في اطار النصائح، تنشوف بزاف ديال الشباب وبزاف ديال الناس ديال الاخوان دايرين تبقالت، دايرين الحوانت، والكارثه العظمى فين كاينه هو انهم كيخليو جوج ولا ثلاثة الناس تتلقاهم عندهم في الحانوت تيجمع معاهم. هذه راه قاعدة خايبة، لان الانسان كيكون داخل عندك بيت تقدا كيحشم. مثلا شي مراة بتقول لك always، شي واحد اخر مسكين ما عندوش بيت تقدا شي حاجة قليله، مثلا شي واحد بيقول لك ما عنديش حتى الغدا، هادو كلهم كاينين. ملي كيلقى عندك هذيك الجوقه كيحشم وكيزيد في حالته. كاين اللي بيت تقدا غير مستور، ما عرفو حتى شنو تقدا وشنو دا وشنو شرا، وكتلقى عندك انت ثلاثة ولا اربعة جالسين عندك علاش تيهضروا البارصا الريال اش درتي كذا وانت مجمع معاهم. هذه راه قاعدة خايبة، راه ما خداماش وما صالحاش في المحل ديال البيع والشراء. كاين اللي تلقى عنده واحد جالس عنده من الصباح حتى العشية، تقول اش كيقول هو وياه. هذه راه قاعدة خايبة، حتى تيولي هذاك داك مول الحانوت تتلف ليه تيقول ليه راه هي مخبيها تما، راه هي كاينه تما. تا مالكم اصاحبي، هذه راه قاعدة اخيب قاعدة عند بعض موالين الحوانت هي هذه. وهذا الشيء ماشي في الصالح ديال التجارة ديالكم والمحل ديالكم. كيقولوا الناس القدام، غادي نختمها لكم بهذه، راه الناس القدام ما خلاو ما قالوا لينا، كيقولوا قف لا تقف واقضي حاجاتك وانصرف. هذا محل البيع والشراء لا يجب فيه من يقف. تقدا وزيد، تقضي غرضك وهذا يقضي غرضه وهذاك يقضي غرضه، حيت انت جالس كتقضي للناس المصالح ديالهم. اللي جا قضي مع الغرض يمشي الله يهنيه. السلام عليكم. وعليكم السلام. ماشي يبقى جالس عندك بنادم 4 السوايع 5 السوايع، دازت هادي مشى هذا جالس هذا اش جاب هذا دا هذا كاش هز هذا كاش حط هذا كاش دا هذاك، لعبه البرصا، غنشوف لك ما درتيش واش درتي اتاي ما درتيش اتاي، كاين الغدا ما كاينش الغدا. ما هادي قاعدة خايبة المنحات وخايبه حتى لهاد ال clients اللي تيوقفوا عندهم موالين الحوانت. فهموا راسكم وتفرقوا مع الناس تخدم، وحتى انت تفرق مع الناس وخدم على راسك. هذا هو اللي كاين. تبارك الله عليكم.